السلام عليكم، صحة رمضانكم. اليوم درت لكم زيتون بال tartelettes مالحين. عندي هنا رطل زيتون بعد ما كنت داساتو في المجمد. ها عندك، كنت داساتو عندي سيمانه وانا داساتو، واليوم جبدتو درتو في الماء والفارينه والليم و paquet تاع خمارة تاع الكاطو. شوف، ومن بعد نديرهم يفيضوا، يطبخوا خطرتين بيروح لهم ذاك الملح. ها ما عندك، نبداو على بركة الله. هنا عندي مقلة ندير فيها مغرف زبدة ومغرف زيت، وندير فيها طرف تاع اللحم. هنا نقليه مليح مليح، كي نقليه نضيف له البصله. بعد ما تقلى لي اللحم مليح مليح، شوفوا كي يتقلى، لازم تقلوه مليح مليح باه تجي البنه توسع. نديرو نص حبه تاع بصله، شوف، نص حبه تاع بصله، نديرو شوية ثوم، مغرف صغيرة تاع ثوم. بعد يتقلاو مليح مليح مع البصله هذيك، قليها مليح مليح مع داك الطرف تاع الدجاج هكا. من بعد حبه زروديه، نديرو عود تاع قرفه، نديرو نص تاع جنبو، نديرو هنا مغرف صغيرة حب الكحله، ونديرو 4 حبات قرنفل، ونخلطو مليح مليح. كي يتقلاو مليح نضيفو لهم 4 كيسان تاع ماء، ونبلع عليها في الكيكوطه ونخليها يطيب. بعد ما تقلات لنا مليح مليح وضفنا عليها الماء، هاي عندك نزيد لها الزعفران، فتاته زعفران، هاي عندك على راس المغرف تاع السكر، هاي عندك، ونبلع عليها ونخليها تطيب واحد 3 دقائق ولا 4 ولا عفوا حوالي 10 دقائق. بالنسبة لل tartelettes عندنا صدر تاع الدجاج، عندنا هنا مغرف تاع بصله، عندنا مغرف صغيرة تاع فلفل الكحل، هنا مغرف صغيرة تاع زنجبيل، نديرو مغرف تاع خبز مرحي، نديرو مغرف ملح، نديرو مغرف هنايا تاع بيض، مغرف، نديرو مغرف تاع معدنوس، ونخلطو، نزيدو مغرف صغيرة تاع هريسه، ونخلطو، خلطو مليح مليح. هام les moules بعد ما دهناهم بالزبده نديرو لهم هذا الخليط اللي درناه تاع الزبدة، نصنعوهم هكا هكا، خلوهم حفره من تحت، نديرهم هكا، نشوهم كاع من الاطراف. هام عندك بعد ما كملتهم، هام عندك بعد ما درتهم في الليمون، هام عندك نديرهم في الكوشة ونديرهم يطيبوا غير من تحت. هاي بعد ما قعدت لي هذه نديرها les boules، نديرها هنايا les boules، ندير هنا حبه زيتون نصورها كيما هكا ونحطها معايا. ودير لكم وحده اخرى. هنا عندك ندير حبه زيتون وندير لهم هكا ونقليهم، نقليهم ومن بعد نضيفهم للزيتون. بالنسبة للحشو تاع ال tartelettes درت مغرف هنا تاع زبدة، وهنا درت الشامبينيون، نقلوهم مليح مليح، نديرهم يتقلاو مليح. ها عندك بعد ما تقلاو لنا les champignons ندير لهم 2 مغارف فرينه، ندير شوية ملح، ندير شوية فلفل كحل، ونخلط، نخلط مليح هكا. ونضيف كاس تاع حليب. ونخلط مليح حتى تعقد لنا. خلوها تعقد كما البيشاميل. هاي عندك، هاي رجع بيشاميل. نديرو شوية معدنوس، ها عندك نديرو مغرف درا، نديرو فرماج تاع الشيح هكا هكا. هاهم ليك بعد ما طابو نديرو لهم عمروهم بالحشو، عمروهم كيما هاك بالحشو هذا. شوفي عمروهم ونديرو لهم الفرماج من فوق، نضيفو لهم داك ال fromage râpé. هاولي نديرو لهم كاع هكا ونرجعوهم في الكوشة يتحمروا غير شوية من فوق، يتحمروا لنا غير من فوق، غير تشوفيهم يتحمروا شوية نحيهم. هاي بعد ما طاب لنا اللحم وعقدت لنا المرقه، دوك نضيفو الزيتون. شوفوا الزيتون كي راه طايب خياتي، شوف شوف نضيفوه هنايا ونخلوه يعقد شوية، ونضيفوا له شوية زنجبيل. نتلاقاو عند طاولة التقديم. هاوليك صحن التقديم بعد ما طيبت tartelettes، وعندك les boules بعد ما قليتهم شبحت بهم هنايا، وعندك. ودوك نفتح لكم وحده تشوفوها، شوفوا كي جات طرية وهشيشه. شوف شوفوا شوفوا كي جات دايرة، تاكلوها بالصحة. ها هي ليك، شوفي كي جات دايرة، جات طرية وهشيشه، تاكلوها بالصحة والهنا. صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة سحوركم، وما تنساوش ديروا les j'aime.